يا أبطال، النهاردة جدو إسماعيل هيحكي لكم عن بطل عظيم اسمه قتيبة ابن مسلم الباهلي اللي نشر الإسلام في بلاد بعيدة جدا. قتيبة اتولد سنة 49 هجري في بيت مليان إمارة وقيادة. أبوه كان قائد كبير في العراق اسمه مسلم ابن عمرو، وربى قتيبة على العلم والفقه والقرآن. ومن وهو صغير اتعلم ركوب الخيل وبقى فارس مقدام، وشارك مع أبوه في حملات كتير واتمرن على فنون القتال. لما كبر، الحجاج ابن يوسف الثقفي والي العراق جربه في مهمات صعبة عشان يعرف مهاراته، وشايف فيه نبوغ وذكاء. وبعدين الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان ولاه مدينة الري وخراسان، اللي هي النهاردة أجزاء من إيران وأفغانستان وتركستان. ومن هنا بدأت فتوحات قتيبة العظيمة في بلاد ما وراء النهر. وبلاد ما وراء النهر دي اللي ورا نهر المرغاب، وكانت الحدود بين الفرس والترك. الفرس كانوا أسلموا من أيام الخلفاء الراشدين، لكن الترك لسه ما دخلوش الإسلام. وهنا ظهر دور قتيبة العظيم اللي كان سبب في دخول شعوب كتير زي الترك وأهل أوزبكستان وكازاخستان وقرغيزستان للإسلام. فتح بيكند سنة 78 هجري، قاد قتيبة جيش المسلمين لمدينة بيكند قرب بخارى. حاصرها، أهلها خرجوا وسدوا عليه الطرق والمنافذ، وخاف الحجاج ابن يوسف على قتيبة ومن معه من جند المسلمين، وكتب إلى الأمصار يطلب من الناس الدعاء لهم في المساجد. وكان لقتيبة عين، جاسوس يعني. أهل بيكند حاولوا يرشوه بالمال عشان يخلي قتيبة ينسحب، ونذر جاب لقتيبة خبر مشوش وخبر فيه خداع. لكن قتيبة كان ذكي ففطن لخبثه وقتله. بعدين جمع جيشه وحمسهم على الجهاد، وحصلت معركة كبيرة انتهت بانتصار المسلمين. أهل بيكند طلبوا الصلح، وفعلا صالحهم وعين عليهم قائد مسلم وساب معاهم فرقة من الجيش، لكنهم غدروا، قتلوا القائد وجنود مسلمين كتير. رجع لهم قتيبة وحاصرهم شهر كامل، ولما طلبوا الصلح رفض واقتحم بيكند وعاقب الغادرين. حتى كبيرهم اللي حرضهم حاول يفتدي نفسه بمال كتير، لكن قتيبة قال له: لا والله لا أروع بك مسلما مرة ثانية، وأمر بقتله. فتح بخارى وسمرقند سنة 94 هجري، قتيبة فتح بخارى بعد قتال ضخم، وبعد 3 سنين فتح سمرقند. المعركة كانت عنيفة جدا، لكن أهلها صلحوه. هناك بنى مسجد وصلى فيه وخطب بالناس، وجاب أصنامهم وجمعها فوق بعض لحد ما بقت زي جبل، وبعدين أمر بتحطيمها. عباد الأصنام صرخوا، لكن أصنامهم ما عملتش ليهم حاجة. قتيبة مسك شعلة نار وقال: أنا أحرقها بإيدي، وفعلا كبر وأشعل النار فيها لحد ما اتحرقت كلها. قتيبة فتح مدينة كاشغر من أرض الصين، وبعت لملك الصين رسول يعرض عليه الإسلام أو الجزية، وقال له: أنا مش هرجع إلا لما أطأ أرض الصين برجلي أو أخد الجزية. ملك الصين خاف وقال: أنا أبر بيمينه، فبعت له تراب من أرض الصين عشان يطأ برجله، وبعت له أموال كتير. قتيبة قبل بالهدية بعد ما وصلوا خبر وفاة الخليفة الوليد بن معلي بلك والاضطرابات اللي حصلت بعديها. وكانت دي آخر نقطة وصل لها جيش المسلمين في أقصى آسيا. سنة 96 هجري وعنده 47 سنة بس توفي قتيبة بن مسلم. مات مقتول بسبب خلافات سياسية بعد ما تولى سليمان بن عبد الملك. خسارة كبيرة جدا، لأنه كان قائد عبقري محدش قدر يهزمه من أعداء الإسلام، لكن الخلافات الداخلية قتلته. يكفيه شرفا إنه كان السبب في دخول شعوب كاملة زي الترك في الإسلام، والشعوب دي بعد كده عملت دول عظيمة زي السلاجقة والعثمانيين اللي فتحوا أوروبا وآسيا الوسطى.
وكان دايما قتيبة حريص إنه يعلم الناس دينهم وينشر الدعوة في كل أرض يفتحها. يا أبطال، قتيبة بن مسلم مثال للقائد المسلم الشجاع اللي جمع بين الفقه والعلم وبين السيف والجهاد، وفضل ربنا كان على إيده إن شعوب كاملة عرفت الإسلام.